أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم النار التي تورون أفرأيتم النار التي تورون أفرأيتم النار التي تورون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم فلا أقسم بمواقع النجوم فلا أقسم فلا أقسم بموقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه
لا يمسه إلا المطهرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة وما أدريك وما أدراك وما أدريك وما أدراك وما أدريك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجيء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. صدق الله مولانا